Khadashlar, كنتمنى أنكم تكونوا كاملين لاباس وبصحة جيدة. Aujourd'hui, on va se retrouver dans une nouvelle vidéo. Comme vous voyez, la vidéo va concerner aussi les alcènes. مازال ما كملناوش ولكن هذه غتكون هي la dernière partie فيهم باش إن شاء الله لا فيديو qui suit تكون على les exercices ديال les alcènes. دونك في هاد لابارتي هادي غنكمل معكم اخر رياكسيون اللي بقات لنا في لا رياكتيفيتي ديال لي زالسين وغادي ندير معكم لي 3 رياكسيون ديال لوكسيداسيون. دونك بالنسبه لا ديرنيير رياكسيون ديال لا رياكتيفيتي غتكون هي لاديسيون راديكالير ديال اش بي ار. كنا المره اللي فاتت درنا لاديسيون الكتروفيل ديال اش بي ار، ولكن دابا علاش غنعتبروها اديسيون راديكالير ما نقولوش عليها اديسيون الكتروفيل؟ لحقاش عندنا لا بريزونس دانيسياتور راديكالير. شكون هو هذا الانيسياتور راديكالير؟ هو ار او ار اولا البيروكسيد. انا غنكتبها لكم هنا ار او ار هو الانيسياتور راديكالير. هو علاش قلنا بان هاد لاديسيون هادي ماشي اون اديسيون الكتروفيل ولكن اون اديسيون راديكالير. دونك هنايا كنطلقوا من واحد لالسين كنزيدوا عليه اش بي ار اولا اوترومون اش بلس بي ار موان اون بريزونس ديال البيروكسيد اللي قلنا بانه هو الانيسياتور راديكالير. شنو كتوقع لنا هنا؟ اش كتمشي كتلصق لنا في هاد لو كربون و بي ار كتمشي تلصق لنا في هاد لو كربون هذا. كاين اللي غيقول لي ولكن حنا كنعرفوا بان لاديسيون اش بي ار فاش كنا درنا لها لاديسيون الكتروفيل كتكون عندنا اون اديسيون ماركوفنيكوف. سا فو دير كو الاش خاصها تلصق لنا في لو كربون كي موان سبستيتوي والبي ار تلصق لنا في لو كربون كي بلو سبستيتوي. نقول لكم عندكم الحق، ولكن دابا منين عندنا لا بريزونس دان انيسياتور راديكالير اللي هو البيروكسيد غادي تقلب لنا لا ريغل. ما غاديش نديرو لا ريغل ماركوفنيكوف ولكن غنديرو لا ريغل انتي ماركوفنيكوف. سا فو دير كو اش غتمشي تلصقنا في لو كربون لو بلو سبستيتوي اي بي ار غيلصقنا في لو كربون لو موان سبستيتوي وغيعطينا ان ريزولتا بحال هذا. فيما يكون عندنا لا بريزونس دان انيسياتور راديكالير كنخدموا لا ريغل انتي ماركوفنيكوف، يعني اش سور لو كربون لو موان سبستيتوي اي لو بلس سبستيتوي عفوا و البي كيما بغات تكون يا اما الوجين و اما اون باز كتمشي تلصقنا في لو كربون لو موان سبستيتوي. دونك هاهي اللي خديتها لكم هنايا لا بريزونس دان انيسياتور راديكالير. Ça veut dire directement on va appliquer la règle anti-Markovnikov. Ou l'absence d'un initiateur radicalaire quand on la règle Markovnikov. دابا l'oxydation. بالنسبه للoxydation غادي نشوفوا ثلاثه ديال لي رياكسيون: ليبوكسيداسيون، لاكسيون ديال KMNO4 ديلوي و لاكسيون دو KMNO4 كونسونطري. بالنسبه لا بروميير رياكسيون ديال ليبوكسيداسيون كنطلقوا من واحد لالسين بيان سور، كنطلقوا من واحد لالسين وكنزيدوا عليه واحد البيراسيد. هنا نسيت الار، كنزيدوا عليه واحد البيراسيد اللي هو RCOOH. دونك فاش كنزيدوا عليه هاد البيراسيد شنو كيوقع لنا؟ كيتصوب لنا هنا واحد لو سيكل. كيتجي هاد الاو هادي اللي هنايا، هاد الاو هنا شنو كدير لنا؟ واحد السيكل مع هاد لي سي بيان سور، وكتحيد لنا واحد لا ليزون باش يبقاو لنا ديما سي عنده 4 ديال لي ليزون. دونك هاد لو برودوي فاش اللي كيعطينا فاش كتجينا فاش كتوقع لنا هاد لاطاك ديال او لهاد جوج ديال لي كاربون كنسميوه ان ايبوكسيد. بيان سور سي RCO2H. منين جاتنا من هنايا هذا حنا حيدناه، هو اللي درنا هاد الرياكسيون بقات لنا RC جوج ديال لي OH هي اللي زدنا هنايا. ولكن في لا شيمي اورغانيك كتقول لنا بان هاد لي زيبوكسيد هادو ils sont très réactifs et par la suite l'hydrolyse ديالهم en milieu acide et en milieu basique conduit à des diols. Des diols ça veut dire هما des composés فيهم جوج ديال الH جوج ديال لي فونكسيون الكول. نكتبها لكم هنا composé contenant ou la portant deux fonctions alcool، يعني جوج ديال لي او اش. حنا دابا غادي نشوفوا هاد ليدغوليز هذا في المره الاولى اون ميليو اسيد وفي النوبه الثانيه اون ميليو بازيك. بالنسبه لليدغوليز اون ميليو اسيد شنو كيوقع لنا فيه؟ كناخذوا هاد ليبوكسيد هذا كيكون هو لو سبسترا ديالنا، كناخذو كنزيدو عليه اش بلس. فاش كنزيدو عليه هاد الاش بلس شنو كيوقع؟ كتمشي هاد الاش هادي وكتلصق لنا في هاد الاو. مادام لصقت لنا في هاد الاو
Donc, le O, il va être chargé positivement. Alors, il va être chargé positivement. Il y a la protonation avec l'addition de H qui est là. Donc, il y a la charge plus ou il est instable. Il y a l'addition de H2O. La protonation. Mais le O, il va être chargé positivement et devient instable. Il y a la deuxième étape. La troisième étape, il y a l'hydrolyse. L'hydrolyse, شنو غادي يدير لنا؟ غادي يحل لنا هذا لو سيكل هذا لو سيكل A3 اللي هنايا غادي يتحل. شنو غادي يعطينا؟ غتجينا هنا OH وهنا OH باش غادي نقولوا بان هذا ان ديول. كيفاش داروا حتى تركبوا لنا هاد لي OH هنايا؟ كيتحل هاد السيكل هاد الOH اللي هنايا غتلصق لنا في هاد لو كربون. وهنا فاش غنزيدوا الاديسيون د H2O هي بحال درنا الاديسيون ديال HOH. دونك شنو غادي تجينا؟ OH غتلصق لنا في هذا لو كربون هذا اللي هنا في هذه الحاله. ها انتما درنا اديسيون د H2O اللي هي HOH. H غادي تليبيرا كوم H+. وهاد OH اللي هنايا غتلصق هنا وهاد OH اللي كانت هنا غتلصق هنا وغيعطينا هاد الديول هذا RCHOH CH2OH plus H+ ديال اللي بقات لنا من الموليكول ديال H2O. بالنسبه للهيدروليز اون ميليو بازيك هاد النوبه ما غاديش نخدموا ب H+ بيان سور غادي نخدموا بشي باز. غناخذوا لا باز اللي هي تري فاموز اللي هي NaOH غنزيدوها على واحد ليبوكسيد. شنو غتعطينا؟ هاد OH ديال Na اللي لاصقه مع Na ديال لا باز غتجي غتلصق لنا هنايا. وغادي نديروا واحد ليدروليز ديال اديسيون ديال H2O اللي هي HOH. من بعد غادي نديروا ليدروليز بار لاديسيون د H2O اولا HOH. هاد النوبه في عوض ما OH هي اللي غتلصق لنا في الكربون غتلصق لنا H. علاش؟ لحقاش هنا بقات لنا واحد الأو موان. دونك هاد الأش هادي شنو غادي دير؟ غتجي غتلصق لنا هنا باش تصوب لنا OH. وهاد OH اللي بقات لنا من la molécule de H2O غتليبيرا لنا sous forme ديال OH-. دونك هذه هي لاكسيون ديال لا رياكسيون ديال ليبوكسيداسيون و ليدروليز ديال لي زيبوكسيد en milieu acide et en milieu basique. ندوزو دابا لاكسيون ديال KMNO4 dilué. KMNO4 dilué هاد لاكسيون هادي ولا هاد لا رياكسيون فيها واحد لو ميكانيزم شويه كومبليكي. دونك انا ما غاديش نديتايي معكم لو ميكانيزم. راني ديما كنقولها لكم في هاد لو موديول هذا اون سانتيريس با لو ميكانيزم ولكن اون سانتيريس غير لو ديبي ولا فان ديال لا رياكسيون. يعني شنو كيكون عندنا كومبوزي وشنو كيعطينا كوم ريزولتا في التالي ولا كوم برودوي. دونك هنايا اللي بغى الميكانيزم انا ما ديتاييتوش راه غير عطيت لكم غير شنو كيوقع هكا اون غروسو مودو. اللي بغى الميكانيزم ها هو ما فيش زعما شي حاجه اللي غادي تشرح لحقاش دخلنا لي ديتاي عاد غادي نلقاو ما نقولوا. سينو غادي نعطيكم غير لا رياكسيون شنو كتعطينا اون جينيرال هي اللي غتبقاو تخدموا بها حتى في لي زيكزارسيس وفي ليكزامان. دونك لا رياكسيون جينيرال كيكون عندنا ان اسيد كنديروا بحال هكا. اولا اديسيون ديال KMNO4 يعني كيتبقى عندنا لاكسيون KMNO4 كتبان هاد لا سويت ديال هاد لي زاكسيون موراها كنديروا ليدروليز بار لاديسيون H2O. شنو كيعطينا؟ ان ديول tout simplement un diol voisinal. علاش voisinal؟ لحقاش هاد لي OH سون voisins يعني كوتي ا كوتي اولا نقولوا ils sont additionnés d'une manière 6. نوتي بيان راه تقدروا تلقاو في عاود KMNO4 يعطيو لكم O5 O4 موان. ندوزو دابا لا ديرنيير رياكسيون دوكسيداسيون اللي هي l'action de KMNO4 concentré à chaud او لا لوكسيداسيون بروتال. كنقولوا لا لوكسيداسيون بروتال. شنو كيوقع لنا في هاد لوكسيداسيون بروتال اولا شنو معنات لوكسيداسيون بروتال؟ هي une coupure de la liaison par un oxydant fort et remplacé ou le remplacement ديال هاد la liaison par un O. autrement بهاد لا رياكسيون هادي ولا بهاد لاكسيون ديال KMNO4 كونسونطري كنصوبوا سكون ابل les carbonyles ou le cétone ou l'aldéhyde. En grosso modo cétone ou l'aldéhyde لحقاش كاينين d'autres carbonyles. المهم فشنو كيكون عندنا في هاد لا رياكسيون هادي تري سامبل. هاد لا رياكسيون هادي كناخذوا واحد لالسين. هاد لالسين غتلقاو ديما فيه واحد الاش هنايا غتلقاويه هنا المهم في واحد البلاصه غتلقاو واحد الاش. علاش؟ لحقاش خاصنا نلقاو بار لا سويت لا فورماسيون د واحد لالديد. وباش يكون عندنا لالديد خاص يكون عندنا سي ار سي دوبليزون او اش اولا سي اش او.
هاد لاسيتون بلوتو هاد لالسين هذا غادي نزيدو عليه كايمينوكاد. شنو غيوقع لنا فاش غادي نديرو لا ديسونت كايمينوكاد؟ غادي لنا واحد لا كوبور او نيفو ديال هاد الدوبل ليزون. ها هي الدوبل ليزون غادي دير لنا هاد لا كوبور اللي غادي تحيد هاد الطرف وغيتقسم هاد الطرف. فاش غادي تحيد هاد الطرف وهاد الطرف شنو غادي نجيو نديرو؟ قلنا لا كوبور دو ليزون باغ ان اوكسيدون فور اللي هو كايمينوكاد اي لو رومبلاسمون ديال هاد لا ليزون هادي باغ ان او. دونك شنو غيوقع لنا هنا؟ قطعنا لا ليزون من بعد غادي نرومبلاسيوها بواحد الاو. كوم بروميير برودوي هنا شنو كنلاحظوا؟ عندنا ار سي دوبل ليزون او. شنو هادي اون سيتون، يعني لو بروميير برودوي اللي كنحصلوا عليه هو اون سيتون. موراها كيعطينا لو دوزيام برودوي او لو برودوي انترميديير اللي هو ان الديد. هاد الالديد مازال بامكانه يتوكسيدا، وانا ديما كنقول لكم راه ما كنديروش غير بحال دابا كنديروا غير واحد شويه ديال لو رياكتيف. راه كيكون لو رياكتيف اون اكسي، ماشي اون اكسي ولكن كيكونوا بزاف ديال لي موليكول بهذا المعنى. دونك راه هاد كايمينوكاد راه كل ما لقات شي حاجه اللي تاكسيدا غتاكسيديها. دونك باغ لا سويت ما كتخليناش هاد الالديد هكا، كتولي تاكسيدي. ها هي كتوقع لنا واحد لوكسيداسيون وحده اخرى ديال هاد الالديد وكيعطينا واحد لاسيد كاربوكسيليك اللي هو لو دوزيام برودوي ديال هاد لاكسيون دو كايمينوكاد كونسونطري. دونك كناخذوا كوم برودوي فينال سيتون بلس اسيد كاربوكسيليك، ماشي سيتون والديد، سيتون بلس اسيد كاربوكسيليك. دونك هذه هي لا فان ديال لا فيديو. كنتمنى ان يكون كلشي مفهوم وكلشي واضح. وكي كنقول لكم ديما نيزيتي با دو مو ليسي دي ميساج سور انستغرام او لا سور لا بار دون لا بار كومونتير الا كانت شي حاجه ما مفهوماش. ان توكا بغيت نشكركم بزاف على لي ميساج زوينين اللي كتخليو لي، لي كومونتير زوينين اللي كتخليو لي، والهضره الزوينه اللي كتهضروا معايا في انستغرام. وكنتمنى ان يكون ديما عند حسن الظن ديالكم. ودابا خليتكم في رعايه الله.